مام family، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كل شيء تمام. هاي رجعنا لكم vlog جديد. So yeah. يا محمود، وين مسافر هالمرة؟ صار كل بين vlog و vlog سفرة، بس هالمرة مع بابا منور. رايحين انا وبابا سفرة شبابية هيك، اول مرة اسافر انا وياه لحالنا زي هيك. هالمرة مسافرين الى برلين المانيا، فيلا كثير متحمس للرحلة. Let's go. باغي هيجلي كثير نعسان، بس كمان بنفس الوقت كثير متحمس. ضايل تقريبا ساعة على الطيارة. حاليا احنا بالطيارة باتجاهنا الى برلين. متحمس بابا؟ Yeah. لا، والشيء الحلو قبل شوي شفت درجة الحرارة ببرلين 22. اوف، قديش هون؟ ما بعرف قديش، 12 هون ولا؟ يلا اول شيء مفكرين نعمله انا وبابا نروح على زون، شو اسمه؟ زون زي شارع العرب ببرلين، فهو هو ده. A panel above your seat will open automatically and release your oxygen mask. ما هو فاهم شوفات هلا شفناها. فرطنا ضحك عليه، عم بجرب ال Segway. لا والمسكيت ختيار كمان. ايوه روح دوس، ايوه كسر الازاز. تمام، وهاي وصلنا Deutschland، Germany، تسكلون، المانيا. مسميات كتير والمكان واحد. شوب مش طبيعي، احنا جايين احنا بجاكيتاتنا. هاي بالالماني اسمها شو؟ Ausgang، exit يعني، okay Ausgang. يلا بابا Ausgang، Ausgang. مش عارف اذا عم بحكيها صحيح ولا لا، بس انه انا عم بقراها بالنرويجي فما. اول اشي الجو كتير رائع، كتير كتير كتير، هوا دافي. وما بعرف ليش ذكرني هيك اول ما نزلت يعني من الطيارة، ذكرني بقبرص. جوهم كمان هناك كتير حامي كان لما رحت. وانا مثل ما حكيت قبل هيك رح نروح احنا والعيلة بشهر 7 على برلين، فهاي رح تكون زي رحلة استكشاف. شونفلد، شونفلد بعتقد. حاليا باتجاهنا للاوتيل، نحط الشناتي تبعونا وبعديها نطلع نلف فورا بهالجو الحلو. لازم نستغل كل ثانية وكل لحظة من وقتنا لحتى نتمشى ونستكشف برلين. وصلنا الاوتيل. شو اول شيء رح نروح نعمله بابا؟ اول شيء؟ اول شيء شاورما. شاورما، let's go. شوفوا مش بس في عندنا شاورما عن جد. هاي حافظ اغنيتي. وهاي اول نظرة للغرفة ورا. Okay okay، حلو حلو حلو. ما بتلاقي شاورما عنا عن جد شيء. بس هلا في شاورما، في شاورما. ترادا. Okay جميل حلو. سارة بدها خزنة؟ هاي احلى خزنة لسارة. لا احلى شيء سارة بتقول لبابا، بابا بدي اياك تجيب مناكير او خزنة، فقال لها ليش؟ قال خزنة فيها كود عشان بس تجيب الخزنة احط فيها المناكير واسكرهم. خيالها واسع. بقول لك هذا اذا بتاخذ شيء لازم تدفع الكلية تبعتك عشان. والله بعرف هذول مجربينهم قبل هيك على اساس انه ببلاش. لما تخلص تعمل check out بقول لك تعال check out مين يابا؟ Time to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul. And I can't stop. ايوه غطست. زمان عن احساس انه الواحد يمشي زي هيك بتيشيرت مرتاح، لا بتحتاج تفكر بشمسية ولا بجاكيت ولا بشيء، هيك free ماشي. بدنا نشوف لنا شي تاكسي نروح على الزوننالي، شارع العرب. طبعا هذا شارع العرب هلا رح نشوف مع بعض كانه ماشي بشارع عربي. No problem to communicate. كنا عم نحكي عن الطابة انا وياه، وعم نحكي انه انا بشجع برشلونة وهيك، فبقول لي تير شتيجن بيلعب عندكم وهيك، فقلت له الحراس الالمان من احسن الحراس بالعالم. مامو family، حاليا احنا كثير قريبين على زوننالي واللي هو شارع العرب، رح نشوف مع بعض. Okay مبدئيا عادي ما في كثير اختلاف. اول اشي هناك مكتوب بالعربي مطعم بوابة دمشق. Okay حلو حلو، كأنه الاردن وانا حاسس بالبداية. عم بسمع شوي شوي اكثر واكثر عربي. وهاي حلويات عربية هون. okay okay okay، ملاحظين شايفين الاجواء كيف؟ طبعا انا هلا متعود بالنرويج لما امشي ما حد يفهم علي شو بحكي، هلا بحكي الكل بيفهم علي حوالي. السلام عليكم. كيف حالك؟ شو اخبارك؟ شايفين؟ يعني بسلم عادي، عايش عايش الدور. والله ماما فاملا من غير مبالغه حاس حالي ماشي ببلد عربي. اول شيء الروائح، الاكل، الاراجيل، كل حد عم بمر من جنبي عم بيحكي عربي. معلم، قد ايه هاي القطعة؟ بليرة بليرة. بليرة لا بيورو بيورو بيورو. بليرة واكثر، بليرة واكثر. ليش اللي انا مستغرب منه انه هدوء. شوف بابا شاف شاورما بقول له اركض اركض. هذا طلع متحمس اكثر مني، انا ما كنتش عارف. ما بتلاقي شاورما عنا عن جد شي قهر، ما بتلاقي شاورما عنا عن جد شي. انا وابوي هلا بنحكي ليش فيش عنا هيك شيء، يعني يعملوا شارع هيك، نقول بسم الله ونبدا، شكله كثير مشهي. طبعا اول ما فتنا على المحل ريحه رجعتني سنين لورا. ما مفهم لي طبعا، ما قصدي اشهيكم او شيء، okay relax relax. انا عارف هلا لما اشوف هذا ال vlog بعدين لما ارجع على النرويج رح اشتهي. بتعطوا تحية لمين؟ تحية لعبد الرحيم اخوي. عبد الرحيم. تحية لحوشي بن عمي عمار. هلا والله، احلى ناس والله. هلا. تحية للحجر الاسود. روح روح. يلا مع السلامة. كثير سعيد بشوفتكم، في ناس بتستحي تطلع ال vlog. اهلين. كيف؟ اكيد اكيد. لا احلى شيء بابا بقول لا تفسحنا هيك، كل شوي حدا موقفني هون. امشي الان تتنكر. اتنكر، اعطيني نظراتك. كثير بحب اشوفكم هيك بالشوارع. هاي كمان واحد من مامو family. الجو شوب عندكم يا زلمة، حلو. مش متعود. تحية لكل هالبلاد. طيب ما بصير اطلب كل هدول لو يبعثوا لي على النرويج بس اوصل اكل هناك؟ بصيرش؟ ما في هيك عروض؟ بصير، انا يعملوا لي هيك عروض. ايوه ادغال ادغال صارت هلا. يا لهوي يا لهوي. طبعا ابوي ما خلى محل حلويات ما دخلنا، مشيكهم واحد واحد. هرمان بلاتس، سوق شعبي هنا بعد الشارع العربي، بس يخلص هنا. شوفوا فجأة لقيت واحد مشغل اغنيتي هون. هلا والله ورا، شو اسمك؟ عبد الرحمن. حبيبي، فكرة جديدة، قبل ما يسلم علي شغل اغنيتي. فكرة حلوة حلوة حلو. طيب طلعنا هون على ال center تبع برلين. ايوه هون هون في حيوية اكثر. وهون في عندنا احمد. هلا والله من المتابعين، وكمان جاي يساعدنا. هاي برج الاذاعة هون ببرلين. هلا بتقدروا تقولوا انه احنا هلا بنص المدينة تقريبا. طيب ماما family جاهزين لحتى تصيروا مخلل معي؟ شوف رح نصير مخلل هون. مكدوس جوا، ها؟ مكدوس. احنا هلا بهوبنهوف، منطقة او محطة رئيسية ببرلين. نرويجي hopp يعني نط، hopp هوبن. والشيء اللي بيميز هاي المنطقة وهاي المحطة انه اي مكان بتروح منه مثلا من الغرب للشرق لازم تيجي على هوبنهوف. احنا هلا صايرين بالدوار تبع برلين فيكم تقولوا. وهون قدامنا البرلمان الألماني، وهون بيجوا الناس من كل دول العالم عشان يحضروا الحفلات اللي بتنعرض هون قدام البرلمان. اشي كثير حلو. مامو family خلص باركولي على الكاميرا الجديدة اشتريتها للفلوجات، احسن من هاي بكثير. قولوا مرحبا لكاميرا الفلوجات الجديدة. تخيلوا امسك واحدة زي هيك واصور vlog. شوف هاي طبعا راح يصوروا فيها الحفلة اللي هون. okay، وحاليا احنا واقفين قدام براندنبورغ او بوابة برلين. هاي اللي بنوها نساء. طبعا زمان كانوا يقدروا يمروا السيارات والحصونة من هون. قبل فترة او قبل كم سنة مش متأكد امتى سكروها وصارت بس للسياحة وللنظر. عن جد احنا بمنطقة او بمدينة كثير تاريخية وكثير مهمة بالنسبة للعالم كله. حوالينا هلا في سفارات مختلفة، هاي السفارة الأمريكية، السفارة الفرنسية هناك، والسفارة الهنغارية هناك، وفي هولندية هناك. Mall of Berlin، جاي نعمل شوية shopping، نشوف شو في ما في هون. مستمتع بالرحلة؟ شو هذا محمود عنكم؟ بس روح قلبه محلات الألبسة ويدور بمحلات الألبسة. هي محمود كمشناه. ورا عم جيت على نفس المحل اللي كنت فيه. لازم تكون انت موديل عن جد حبيبي، حليوه وطول وكذا. خلاص انت صير كمان موديل معي، شو رايك؟ محمود على الواقع عن جد انسان كثير هيك حباب. شاورما again and again and again. مامو family، هذا المول مجنون، يعني لما اقول مجنون مجنون يعني ما في نوع من الاكل ما عندهم اياه. سوشي، شاورما، فروج، دجاج مشوي، يعني كيك، ناقص كنافه بس وخلص بتكمل. اشوفهم مصفطين جنب بعض. حسدت برجن، برجن شو برلين قصدي، عم بتمطر. بعتقد vlog اليوم راح يطلع كثير طويل، مش مشكلة لأنه في كثير شغلات حابب أفرجيكم إياها. هذا اسمه سوني بلاتس، وانتم أكيد ملاحظين إنه كثير في أماكن اسمها بلاتس، والبلاتس هي مكان بالألماني. حاليا رجعنا الاوتيل، وبهيك بكون خلص اليوم الاول ببرلين. كثير متحمس لليوم الثاني والاخير. بتمنى تكونوا استمتعتوا ب vlog اليوم، لا تمرقوا يوم من غير ابتسامة. بحبكم كلكم مام family، love you all مام family. ان شاء الله بشوفكم بال vlog اللي بعده، دير بالكم حالكم، سلام.